وكان في واحد عنده كتب، كنت اقرا كتب بتوعه، كنت ابلع كتب بالعربي. ولما انا عارف هنسافر بكره كله بالسر، قلت له للبياع ده، بيقول له طب مساء الخير، قلت له وداعا. قال لي ليه وداعا؟ قلت له يا خالتي يعني طلعت من بقي كده غلط، انا عارف ليه بقول له وداعا، مش عايز اقول له ليه لكن قلت له وداعا. أنا اسمي حفت مائير. أنا مواليد 1941. احنا كنا ساكنين في الظاهر. أبويا كان تاجر أدوات كتابية في شارع محمد علي. أخذ واحد من التجار الكبار في مصر، كان تاجر يطلب الطلبيات من ايطاليا من المانيا من كله ويوزعها على مصر في بورسعيد اسكندريه. كان هو تاجر بالجمله. والحياه في القاهره وانت صغير كان حاجه عظيمه جدا. اولا احنا كنا ممبرز في كل النوادي الكبيرة والمهمة. ليه بقى؟ أبويا كان بطل مصر في المصارعة يونانيت روميت، مكابي كهير. أخت أنور السادات كانت ساكنة في الدور الخامس، مفيش معليت، مفيش أسانسير، كله بالرجل. ولما كنا نشوفوه جاي بالعصاية واللبس الضابط كنا نقول هو البربري جه بالعصايه وكان يطلع لاخته فوق. ايه تغير في حرب سيناء، في حرب 56؟ تغيير كبير جدا. اول تغيير انا حسيت فيه في المدرسه. كان يجي المدرس اطلع يا ماير، ما تخافش، اكتب، ما تتقرمش على الطباشيره، اكتب بالكبير. يعني كان في برضه شويه يهودي وانت خليك على جنب. اكبر حاجه كانت حصلت في مصر في الحرب دي، احنا كنا في مدرسه فرنساوي، والحرب كانت انجليز فرنسا واسرائيل ضد مصر. قفلوا المدارس الفرنسيه، فاحنا ما عندناش حاجه نعملها في البيت. رحنا قعدنا في حل المحلات بتوع ابويا، كان عنده 3 محلات. كان هو يقعد في المحل الرئيسي في شارع محمد علي، وفي الوش كان في محلين، انا كنت نقف في واحد واخويا في واحد تاني. دبر الايام اللي كنا فيها هناك، انا شايف عربيه جيب وعسكري بشريطه ولا شريطين مش عارف، واقف قدام محل ابويا. سبت انا المطرح، رحت نشوف ايه اللي حصل هناك. لقيته ده حمل ويحمل، يحط في العربيه كتب ودفاتر وقلم حبر وقلم زي منع العربيه خالص. قال لابويا يوم الحد ابعت واحد من الموظفين بتوعك يجي لي المعسكر ونديله دي بالفاتوره ونديله الفلوس. بعت له يوم الحد، بعت من الموظفين كان في عرب ويهود، بعت عربي. رجع لابويا عنده ظرف وفي جوه، قال له فتح ابويا الظرف، في ورقه مكتوب فيها الجيش المصري متشكر جدا على تطوعاتك للجيش المصري. اخذوا البضاعه وما دفعوش. هم بقى يردوا له يا يهودي يا وسخ، مش هندفع لك الفلوس عشان تبعتها اسرائيل. الخدامه بتشوف ابويا بيصلي كل صبح، مش فاهمه ايه بيعمل.
عايزه في الحرب بقى، عايزه تعمل نفسها بطله. بعتت للمخابرات ان صاحب البيت اللي بتشتغل عنده بيحط كل صبح يحط كاميرا ويحط ميكروفون ويتكلم بلغه سريه محدش فاهمها. فانا قلت اقول للمخابرات للبوليس دي حاجه تخص المصريين. قالوا لها بالساعه كان بيشغل الميكروفون، قالت له حوالي الساعه 7 الصبح، وهي الساعه اللي ابويا كان بيصلي فيها قبل ما يروح الشغل. شابات بيخبطوا على البيت على الباب، خبط كده مزعج مخوف. امي قالت ايش ايه؟ دخلوا 3 ضباط. فين صاحب البيت؟ ايه حصل ايه؟ فين حصل؟ هو جوه. طب ليه ما بيشغلش الكاميرا؟ انهي كاميرا؟ عنده ده، احنا عارفين كل شيء، عارفين انه عنده ميكروفون وبيتكلم بلغه سريه ومحدش عارف بيكلم مين. قالت له ما عنديش حاجه زي كده، ما فيش عندنا حاجات زي كده. راحت الخدامه طلعت قالت هنا اهو في الدرج ده. فتحوا الدرج طلعوا الكراتشه، قال لهم ابويا طلع ولا ده الصاله بتاعنا، ده التفلين وده وانتوا عارفين يعني، انتوا مش اول مره بتقابلوا يهود. هي دي الميكروفون. بيتكلم الخدامه الظابط، قالت ايوه هو ده. راح ضربها بالقلم ولا انا متاسف، قال لنا متاسفين ومشوا. ابويا فكرك ايه عمل مع الخدامه؟ شغال عندنا يجي ولا 12 سنه كبيره في السن، خلاها تكمل تشتغل ما طردهاش. شويه بقى ما عندوش تجار، ما عندوش ده، بقى يقفل. لما ايه قال انا ماشي رايح سايب كله، سايب مصر وهروح على اسرائيل. ودي جت فجأة يعني بحر جمعة. انا يعجبني الفن وانا صغير، كل حاجة برسمها ليا فكرة فيها، يعني ما فيش حاجة بتجيلي فانتازية، الا كل حاجة ليها سبب. الصورة دي العربجي بالعجلة الكارو، فعملت الصورة دي صورتها كذكريات ايام زمان.